السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شعلات الجميلات، أحبابي أصدقاء القناة. اليوم سنتكلم على موضوع مهم كالعادة، وهو الاستنزاف أو الاستهلاك العاطفي الذي يتكلم عليه الكثير من الأشخاص على النت، ويصفون بأن المرأة بعد العلاقات العاطفية الكثيرة التي تدخلها في الشباب أو بعد الطلاق يستنزفها عاطفيا، وهم يعني يبعدون هذه المشكلة على الرجال. ففي الحقيقة طبيعة الرجل وطبيعة المرأة مختلفة في بعض الأشياء، ولكنها متشابهة في الكثير من الأشياء، ومنها في الاستهلاك العاطفي أو الاستنزاف العاطفي. فالرجل أيضا عندما يمر بالكثير من العلاقات ويدخل في علاقات طياري كما أقول دائما، يعني بسرعة يدخل وبسرعة يخرج، فقط يتسلى ويلعب، فهو أيضا يستنزف عاطفيا ويستهلك عاطفيا. فلذلك نجد أن الأشخاص الكبيرين في السن، يعني خاصة الرجال الذين يبنون حياتهم ويعني يصبحون أغنياء مثلا بين قوسين، فإنهم يحتاجون دائما إلى فتاة صغيرة أو إلى طفلة للزواج. فهذا دليل على أنهم يعني مستهلكين أيضا عاطفيا. ليس المرأة فقط التي تستهلك عاطفيا، فالعاطفة تكون في الرجل وتكون في المرأة، رغم أن الرجل يغلبه يعني طابع الحكمة في غالب الأحيان، ولكن يكون مستنزف عاطفيا عندما يمر بخيانة أو بمشاكل عاطفية في فترة المراهقة أو في فترة يعني الشباب، فإنه يستنزف عاطفيا، فليس لديه شيء يعطيه هو أيضا. فلذلك يبحث على امرأة تكون صغيرة السن وبدون تجارب، فتكون مليئة بالحياة وتملأ عليه البيت بالضحكات واللعبات. فهو يفضل هذا النوع من النساء، ولكن للأسف الشديد الذي سيتعدل في العلاقة هو تلك الفتاة الصغيرة التي تدخل في العلاقة مليئة بالأمل والسعادة والحب، فتجد أن زوجها قد خلاص يعني ليس لديه أي رغبة لا في اللعب ولا في المزاح ولا في يعني في الحياة الجميلة. فتصطدم بهذا ذلك الحائط، تصطدم الفتاة الصغيرة بذلك الحائط، وتموت كل يعني أحلامها وتصبح كالوردة التي تذبل. فنجد أن أغلبية النساء، خاصة النساء الصغيرات المتزوجات برجال أكبر منهم سنا ويكونون مستنزفين عاطفيا، فنرى يعني هذه الكلمة، حقيقة نرى أن هناك ظلم كبير جدا على النساء في هذه النقطة. أنا أتفق مع الرجال في الكثير من النقط، ولكن هناك أشياء يخلطونها الرجال وينسبونها للمرأة وينفونها على أنفسهم، وهذا كذب وعدوان وبهتان. وعلى الرجال على الأقل عند نشر المعلومات أن ينشروها صحيحة. فالرجل أيضا يستنزف عاطفيا كالمرأة تماما، كالمرأة تماما، وجسمه يكبر ويذبل ويشيخ كالمرأة تماما. فالمرأة أيضا تمر بمراحل والرجل يمر بمراحل، هناك أشياء نتفق فيها وهناك أشياء نختلف فيها، ولكن بالنسبة لهذا الأمر الاستنزاف العاطفي يكون للمرأة ويكون للرجل عند دخوله في علاقات عاطفية كثيرة، إلا من رحم ربي وذهب يعني إلى دكتور نفسي وحاول التشافي والدخول في الصحوة وكل هذه الأمور، يرجع على نقطة الصفر وإلى إحياء تلك الحياة الجميلة وإحياء تلك زهرة الحياة وتلك الرغبة في السعادة والرغبة في عيش بفرح. فبعد المرور بمراحل أو بعلاقات سامة، فإن الإنسان يستنزف، كان رجل أو امرأة. فلا يغرنكم كلام الرجال عن النساء بأنهم يستنزفون عاطفيا بسبب العلاقات الكثيرة. الرجل أيضا يستنزف عندما يدخل في علاقات ويدمر نفسيا بعد الخيانات الكثيرة وبعد الآلام وبعد خيبات الأمل، فهو أيضا يستنزف عاطفيا ولا تصبح لديه مشاعر ويصبح متبلد المشاعر وليس لديه ما يعطيه لزوجته عند الزواج. فلذلك أحبابي، خذوا حذركم مما تسمعون. ودائما أكرر هذه الكلمة بأن هناك من ينشر أي شيء فقط ليشتهر. فهناك بعض الأشخاص ينشرون عدوانا يعني وظلما وعدوانا على النساء فقط ليجمعوا حولهم مجموعة من الرجال ويحولونهم إلى نرجسيين. فالكثير منهم بدأ يحمل صفات نرجسية رغم أنهم غير نرجسيين في الطبيعة. يكون شخص طيب مر بمرحلة أو مر يعني بعلاقة سامة، وكلنا نمر بتلك العلاقات السامة، ليس فقط الرجال حتى النساء، يعني يدخل في علاقات على نية الزواج، على نية
على نية صالحة أن ذلك الشخص طيب يلبس قناع ويمثل علينا دور ضحية أو دور البطل أو دور الإنسان الخلوق، وفي الآخر نتفاجأ بحقيقته المرة ونصاب بصدمة. فهذا أمر عادي جدا. فنحن في الحياة فهناك الأشرار وهناك الأخيار، فالعلاقات هي خبرة وهي يعني ذكاء عاطفي وذكاء اجتماعي، فكل هذا نتعلمه مع الوقت. نحن لا نولد من بطون أمهاتنا ونحن نعرف السباحة، نعرف السياقة، نعرف الأكل، لا نعرف شيء. يعني ندخل في هذه الحياة على الفطرة ونتعلم مع الوقت أن هناك أشرار، أن نأخذ حذرنا، أن ليس كل الأشخاص جديرين بثقتنا. فالذين ينسبون هذا الأمر إلى المرأة أقول لهم خسئتم خسئتم، فأنتم أيضا لديكم هذه المشكلة وتصابون بجفاف عاطفي وتصابون بصدمات، فأنتم بشر، لستم يعني لستم حديد، لستم معدن أو حجر، فأنتم أيضا تملكون مشاعر وتملكون قلب وتحبون كما نحب نحن أيضا. فكما هناك الخائنون في الرجال هناك الخائنون في النساء، كما هناك اللعوبون في الرجال هناك اللعوبون في النساء، كما هناك الكذابين في الرجال هناك الكذابين في النساء. فهذه صفات إنسانية عادية. هناك طيبين من الرجال وهناك طيبين من النساء، هناك أشرار من الرجال وهناك أشرار من النساء. لذلك دائما نحاول نصحكم ونعطي لكم الإشارات لكي يتبين لكم الأمر في بداية العلاقة. هل هذا إنسان شرير؟ هل هذا إنسان مريض؟ هل هذا إنسان طيب؟ هل هذا إنسان خبيث؟ وهكذا. فكل واحد منا يتعلم من الآخر. أما بالنسبة للعاطفة وبالاستنزاف العاطفي، فالرجل أيضا يصاب بالاستنزاف العاطفي عندما يدخل في علاقات ويصاب بصدمات، فإنه عندما يتزوج يكون بارد وبدون مشاعر. وهذا يعني أن نحن عشناه. يعني ليس فقط النساء بعد الطلاق يصابون بهذا التبلد في المشاعر، حتى الرجال يصابون بتبلد في المشاعر، عدم الرغبة في الحياة، يدخلون في اكتئابات. فتدخل المرأة الصغيرة الجميلة الحلوة في هذه العلاقة لتعيش حياة جميلة مع هذا الشخص، وخاصة إن كان يحمل يعني يملك ماديات أو لديه أموال ويكون غني، فتصطدم بأن هذا الشخص يملك عقد نفسية ويعاملها معاملة سيئة، ويعني أحلامها كلها تتكسر فتدمر نفسيا وتتحول إلى كومة من يعني المشاعر الحزينة وإلى كومة من الصدمات. فبعدها يقرر ذلك الرجل يا الاستغناء عنها أو الذهاب لخيانتها أو الزواج بامرأة أخرى.